بسم الله بديت وعلى النبي صليت، وحكاية من حكايات الزمان جيت. حكايتنا اليوم هي حكاية الغولة الحولة، وحكيت لي جدة يا سادة يدلنا ويدلكم لطريق الخير والشهادة. والحكاية اليوم على واحدة الغولة اللي دخلت لعجوزة في ليلة فيها الثلج في قرية بعيد على المدينة، وكانت مسكينة هي تغزل في الصوف في دارها لوسط الغابة السوداء. بعد ما خلاها وليدها الوحيد المسعود وراح يسهر في القرية على الفرس تاعو، تجي الغولة الحولة تحب تاكل هذيك العجوزة المسكينة. بعد ما عرفت باللي بنها خرج يسهر في القرية، هي وحيدة مسكينة في ذيك الدار تغزل في الصوف، والليلة كانت فيها الثلج والريح تصفر والرعدة تضرب. ومن بعد ذيك العجوزة بدأت تسمع في الكلاب تاوعها ينبحوا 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 ينبحوا، ومن بعد ينبح الكلب الأول ويسكت وما يزيدش ينبح، ويزيد الثاني والثالث هكذاك حتى ما بقات تسمع نبح الكلاب، والحالة سكتت وولات تخوف. ومن بعد بدأت تسمع في حاجة جاية من الغابة تدير قرب قرب قرب، وكل ما يقرب هذاك الشي للدار تتحرك حتى وصل الشي هذاك للباب وبدأ يطبطب. قالت العجوزة المسكينة وهي خايفة: شكون في الباب؟ جاوبها هذاك الشي اللي مور الباب بصوت يخوف، وما كان على ذيك العجوز مسكينة غير تفتح لها الباب. هي فتحت الباب وهي شافت ذيك الغولة شعرها مكشرد فيه الشوك، وراسها كبير قد البرميل، ونيابها خارجين، ورجلها يشبهوا رجلين المعيز حاشاكم، وطولها يوصل لزقف البيت. شافت ذيك الغولة في العجوز والعابنها يسايحوا، حابة تاكلها على خاطر ذيك الغولة كانت جيعانة. ومن بعد الغولة دارت الحيلة للعجوز المسكينة، حبت تاكل العجوز وهي راقدة على خاطر الغوالي يحبوا ياكلوا الناس وهما راقدين. هيا يا حبابي نكمل لكم. قالت ذيك الغولة للعجوز: أنا راني جارتك الغولة، ما تخافيش مني، راني جيت برك باش نسهر معاك ونونسك، لقيتك وحدك غضتيني. وهي كي نجيو للصح حبتها ترقد فتاكلها. لا عجوزة مسكينة فاقت بحيلة الغولة وما حبتش ترقد. قالت ذيك العجوز للغولة: يا جارتي الغولة العزيزة، راه عندي شوية بربوشة حابة نفتلها لكن تعاونيني فيها. قالت لها الغولة: نعاونك نعاونك يا جارتي العزيزة، ويطوال الليل وناكلك. حطوا ذوك لك صع وبداو يفتلوا. ذيك العجوز المسكينة قاعدة تغني وتقول: يا المسعود يا وليدي، واش هذا الشي اللي قاعد معايا، راسو راس البقر ورجليه رجلين جدي. والغولة تغني وترد عليها وتقول: هزي لي هزي ليك، يطوال الليل وناكلك. وكان صوت غنى الغولة يصدي ويتسمع في كل مكان، كان الصدى تاعو تردو الجبال والوديان.